رجعنا لكم ويا اكثر شخص مثير للجدل. شو محضرنا اليوم؟ اليوم محضر لكم دجاج اخضر، احمر واصفر. والله ما تبطل سوالفك. حيدر يختفي له شهرين ويطلع لنا فكرة جديدة. سويت لكم مشويات طيبة باطعمه غريبة وسريعة كلش، صلصات اول مرة حتذوقوها بالوان غريبة. حسوي لك دجاج اخضر، نكهة وشكل كلش غريب وكلش طيب. الاحمر بيه لكعه spicy. هاي الخضروات شنو؟ سولفي. خضروات مشوية وطيبة كلش. هسه ورا ما كملت من الشوي خليناهن كلهن بهاي الصينية، شو راح تقدمهن؟ اختار انت، عندك اما اجنحة او دجاج او صدر. خلي التمن الاصفر. هسه راح نختار الدجاج طبعا المسحب، ال finger العملاق مالتنا، والثوميه العالمية. هذا الطبق ب 4000. ووراها بدا يجهز لنا الصينية السوبر اللي تشمل كل المشويات، اجنحة وطاووق وعرايس وحتى خضروات. والتمن ثلاث انواع. هاي الوجبة بيش حيدر؟ هاي الوجبة ب 25000. مو هواية؟ اي هواي. 20 20 عمر قال. حاضرين، هاي سويناها ب 20 وياها شيش طاووق. تقولها screen. نفس الوزن هم. وناخذ شيشين كباب عراقي وندفين على المنقله. وانت سوي المزمزه مالتك، اللفة بثلاثة واثنين ب 5000. طبق الجيزو عندهم ب3.5، وكل الموهيتو عندهم الفواكه الطبيعية ب2000. وحيدر يقول لكم اذا نزل لكم الطلب مو مثل الكمية والسعر تقدرون تراسلون الصفحة وتحصلون على تعويض كامل. جربنا المشويات الالوان اللي عندهم وبصراحة كانت كلش مميزة. صدق الاحمر يفوز. عافيات. ينبالي راح تجربون كل الاكل الشرقي والغربي وبالنهاية تحلون والف عافية. اليوم كنا بالكراده خارج باتجاه ساحة عقبه مقابيل العطشان يم الساحر واصدقائه.